قول بلا عمل لقد نسبت به نسب الذي عقوم اللهم صل على محمد وعلى آله الكرام وصحبه الكرام. أمرتك الخير لكن ما تمرت به وما استقمت مع قولي لك استقيم. اللهم صل على محمد وعلى آله المصطفى وصحبه الكرام. قلب النفس والشيطان وعصيهما وإنهما ما حضك النصحاب التهيب. اللهم صل على محمد وعلى آله الفضل وصحبه الكرام. ولا تطع منهما خصما ولا حكما فأنت تعرف كيد الخصم والحكام. اللهم صل على محمد وعلى آله الفضل وصحبه الكرام. ظلمت سنة من أحيا الظلام إلى أن اشتكت قدمه الضر من ورم. اللهم صل على محمد وعلى آله الفضل وصحبه الكرام. ولا تزوجت قبل الموت نافلة ولم أصل سوى فردي ولم أصوم. اللهم صل على محمد وعلى آله الفضل وصحبه الكرام. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله سي محمد سي حميد واش سي حميد انا نبدل هذا هو
إنا خلقنا الإنسان من نطفة إمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا إنا أهدى للكافرين سلاسل وأغلال وسعيرا إن الغالشرفون من كسكان مزاجها كافور من يشرب بها عباد الله يفجر لها تفجيرا يوفون بالنذر ويخافون يوم كان شره مستطيرا ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما واسيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا إنا نخاف من ربنا يوم عبوسا قمطريرا فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرا وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحرير متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمس ولا زمهرير ودانية عليهم ظلالها وظللت قطوفها تذليلا ويطاف عليهم بها آنية من فضة وأكواب كانت قواريرا قوارير من فضة قدروها تقديرا ويسقون فيها كسكان مزاجها زنجبيل عين فيها تسمى سبيلا صدق الله العظيم. اسمع أنت المعد لكل ما يتوقع يا من إلهي المشتكى والمفزع الله الله خزائنه
فضل افتقاري إليك فقري أدفع الذنب يلقاهم فبدروا
صلاة الليل وابتهلوا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله صلوا على رسول الله وقم ترى الصبح قد جاءت عساكره يقودها كوكب بالنور يشتعل لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله صلوا على رسول الله وقم لربك قبل الموت مجتهدا فينا دامة من قد فاته العمل لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله صلوا على رسول صلاة الصبح ويحك لا لأن أهل التقوى في الصبح قد وصلوا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله صلوا على رسول الله والظهر والعصر لا تتركهما أبدا مع العشاءين لا يلعب بك الكسل لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله صلوا على رسول الله لا إله إلا الله لا إله ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صدق الله العظيم